عندي تفاح اخضر من الشجرة. هعمل فطير التفاح النهاردة، اجمل فطير التفاح بمعلقة سكر واحدة. السلام عليكم ورحمة الله، يا رب جميعا بخير. يلا نعمل الابل باي مع بعض، نعمل فطير التفاح. نشوف المقادير. عندي دقيق جميع الاستخدامات، 2.5 كوب من الدقيق، وعندي معلقة صغيرة من السكر، ونص معلقة من الملح، وعندي كوباية من الزبدة الباردة من التلاجة، وهنا تلج علشان هحط مية. طبعا هحتاج مية باردة جدا للعجين، هزوده مية. وعندي تفاح هنا حوالي 9 وحدات من التفاح الأخضر. طبعا التفاح البلدي متوفر دلوقتي نقدر نستخدمه. وعندي معلقتين من النشا، معلقة صغيرة من القرفة، وربع معلقة كده كبيرة من السكر البني. وعندي ده بديل السكر، مانك فروت، ده بديل السكر بيبقى زيرو مفهوش كالوريز. هاخد منه حوالي نص كوباية. وعندي بهارات بتاعة الابل باي، هاخد حوالي ربع او نص معلقة على حسب ما تحبوا. يكون فيها طبعا جنزبيل وقرنفل وقرفة وشوية كده من الاول سبايس، بيبقى فيها يعني شوية بهارات. نزلت الملح والسكر وبقلبهم علشان يختلطوا مع الدقيق، ما تبقاش كده في جنب. والزبدة قطعتها على طول باردة، ما استناش عليها ابدا. وهقلب الزبدة مع الدقيق. تقدروا طبعا تعملوا في الفود بروسيسور، لو عندكم هتبقى اسهل. هنستخدم هنا ايدينا زي ما انتم شايفين، هنعملها علشان لو مفيش حضارة او فود بروسيسور بنعملها عادي جدا. حتى لو مفيش الكتر ده نعملها بشوكة، نقلب كده لغاية ما نوصل لحجم معين للزبدة. هبتدي اوقف، بفضل انزل عليها. طبعا هي جامدة علشان باردة، بفضل اهرس فيها كده بالشكل ده، مش هدوبها. هتبقى زي حبة البزلة، يعني تبقى حب كده صغير. خلاص كده هبتدي ان انا انزل بالمية. طبعا بستخدم المعلقة، مش عايزة استخدم ايدي كتير علشان الجو حر وما سيحش الزبدة. نزلت كام معلقة كده من المية، هاخد حوالي 7 أو 8 معالق. نزلت كده حوالي 5 معالق الاول. بننزل شوية شوية، المية متلجة. وبقلب لغاية ما الدقيق، طبعا مش هعمل عجينة، ما بلينش العجينة نهائي، ما بنحطش مية كتير. وده السر ان هي تطلع مورقة وجميلة. بنزل كده واحدة واحدة لغاية ما الدقيق مش هيختفي قوي زي ما هتشوفوا، يعني يدوب بلم كده لم. وبنزل شوية شوية واقلب لغاية ما احس ان هو يعني ما تبقاش عجينة معايا زي ما انتوا شايفين بالظبط. بقلب وبعد كده هبتدي احط واحدة واحدة، وهبتدي اعمل الم بس العجينة، يعني يدوب انه الدقيق يتجمع معايا، ما بعجنش خالص. هبتدي بقى استخدم ايدي، وطبعا ما بعجنش كتير، يدوب لم كده ان انا اجمع. تبقى يعني مش عجينة، يبقى الخليط يجمع مع بعضه. بلم ويكون بسرعة علشان طبعا ايدينا سخنة ما نسيحش الزبدة. يدوب لم كده، الم الخليط كله كام تقليبة. وبعد كده هاخدها في بلاستيك راب، اي بلاستيك عندنا، احطها في التلاجة لغاية محضر الحشو. الطريقة دي جميلة جدا، هتعجبكم، مقادير مظبوطة، هتطلع معاكم احلى باي ان شاء الله. خلاص كده جمعت معايا، هقسمها نصين واشيلها على التلاجة. هقسمها واحطها في التلاجة طبعا عشان الجو حر. وهنا قشرت التفاح، هبتدي اقطعه. بنقطعه بقى سلايسز، ما بتكونش رفيعة. بنشيل القلب ونقطعه، ما بتكونش شرايح يعني سميكة، ولا ان هي رفيعة قوي، ما بعملش شرايح رفيعة. هقطع كل الكمية بالشكل ده. نقدر برضه ننضفها بطريقة تانية، مش لازم نقطعها 4، ممكن نقطع على الأطراف ونطلع الجزء اللي في النص الأسهل عليكم. هقشر كل الكمية حوالي 8 أو 9، ده بيبقى الكمية دي حلوة جدا على الطبق بتاع الباي اللي هو 9 إنش. والعجينة برضو المقدار ده مظبوط عليها. اقطع لغاية ما اخلص الكمية كلها. طبعا التفاح البلدي موجود دلوقتي، نستخدمه وسعره حلو.
طعم حلو وجميلة، ويدوب هما كوبايتين نص دقيق. والزبدة ممكن نستخدمها نستبدلها، يعني لو معندناش زبدة بلدي بدي بشر كده برتقانة، نقدر نستخدم مارجن اي حاجة عندنا، بتبقى جميلة وناعمة. بنزل بالقرفة وهاخد شوية كده من البهار بتاع الباي. طبعا القرفة لوحدها كفاية، الحاجات دي بس احنا علشان فوائدها، لكن طبعا بتدي ريحة جميلة. ما بنزودش قوي علشان ما تغيرش الطعم، يعني تدي نتيجة مش حلو. معلقة السكر، وهنزل ده بديل السكر حوالي نص كوباية او اقل. هو ما بيسكرش ده، يعني يدوب علشان يدي طعم سويت كده خفيف. معلقتين من النشا، وبقلب الخليط وهسيبه على جنب لغاية محضر بقى الكراست العجينة. بقلبهم كده يمتزج كل الحاجات مع بعضها وخلاص، وبسيبها. وهنا طلعت العجينة من التلاجة، طبعا ما خدتش كام دقيقة بس علشان احافظ عليها تفضل باردة. وهفردها لغاية ما توصل للحجم على قد الطبق بتاع الباي. بفردها كلها بنفس المستوى. طبعا مش لازم ان هي تكون متساوية، هنساوي في الاخر كل حاجة. سهلة جدا، مش محتاجة اي مجهود مني. بسويها بس كده بسيط علشان تبقى على قد الطبق، واشيلها بالشكل ده. احطها في الطبق وبسويها كلها على حجم الطبق، وبتكون يعني بحطها لغاية ما تغطي الاطراف من بره. الاطراف هسويها بعد يعني ما ادخلها كلها القاع كده. هبتدي بالمقص اسوي بس الزيادات علشان تبقى كلها بنفس الحجم. طبعا الزيادات دي هستخدمها تاني في الطبقة اللي فوق. وهنزل بقى الحشوة التوابل بقى كلها مع السكر مع التفاح، كله امتزج مع بعضه. وكده بنستفيد بالتفاح، بيبقى ني، مش هسوي ولا اي حاجة. زي ما شايفين كله بتاخد وقت في الفرن، بيستوي وبيبقى جميل جدا. ما بيستويش قوي برضو علشان نحافظ على قيمته الغذائية. اللي حابب يسويه، انا بحطها نية بتستوي بتبقى حلوة جدا. هعمل بقى الطبقة التانية. لو انا هقطع شرايط، وزي ما هتشوفوا يعني هفنشها ازاي، هنقفلها ازاي. لو صعب عليكم بتعملوها طبقة تانية وبتعملوا بس فتحات وخلاص. بفردها، بعملها طويلة شوية علشان هقطع شرايط. افردها بس كلها كمان شوية واخليها كلها بنفس السمك. وابتدي بقى اقطعها. طبعا بحاول ان انا هخليهم شرايط كلهم قد بعض. هبتدي اسوي بس كده وبعدين هقطعهم، وكل الزيادات اللي بتطلع هستخدمها برضو لغاية ما اخلص الباي كلها واغطيها. نساوي شوية وبعدين بقطعهم كلهم. الطريقة دي جميلة، المقادير مظبوطة جدا لأي باي عايزين تعملوها. دي احسن مقادير للعجينة بتاعة الباي، وطبعا بالزبدة طعمها تحفة وريحتها تجنن. بقطعهم كلهم بنفس الشكل كده ونفس طبعا يعني كلهم احاول ان هم يكونوا مقاس واحد. بعد ما اخلصها طبعا الفرن بتاخد حوالي 40 دقيقة، بيكون على درجة حرارة 200 على الرف الاوسط. طبعا بعد ما تخلص خالص هبتدي بقى اساوي هبتدي اغطي. طبعا زي ما قلت لو احنا صعب علينا بنعملها طبقة واحدة وخلاص. برصهم كده بالشكل ده علشان نغطيها. لغاية ما اغطيها كلها، وبعدين هبتدي اعمل بالعكس بقى الشرايط دي. هاخد طبقة تانية، بشيل واحدة واسيب واحدة، اشيل واحدة واسيب واحدة. سهلة جدا وبتدي الشكل الجميل في الاخر. برجعهم تاني بشكل كده زي الباسكت كده جميل.
وبعدين اشيل بقى العكس، وهكذا لغاية ما اخلص. اشيل واحدة وارجع واحدة وهكذا. شوفوا قد ايه سهلة، مش محتاجة اي مجهود خالص لغاية ما اخلص المقدار. طبعا بنبتدي من النص على برا عشان يبقى سهل علينا، وبنزلها كده واحدة واحدة، يعني ناخد واحدة لفوق وننزل التانية وهكذا. طريقة سهلة وجميلة، وبعدين بتستوي حلو قوي بالطريقة دي. يا اما لو هنحطها هنعمل الجزء اللي فوق الطبقة التانية قطعة واحدة، نعمل فتحات علشان تستوي كويس والتفاح يستوي. هبتدي بقى الزيادات اللي انا طلعتها افردها تاني عشان اغطي الباقي كله بنفس الطريقة. مش محتاجة مجهود خالص، العجينة حلوة قوي وبتفرد بسهولة، مش صعب خالص، حتى المبتدئات ممكن تعملوها مفيش اي مشكلة. هقطعها على قد الحجم كده، وهبتدي برضه اخدها بنفس الطريقة. كل مرة بنعكسها، يعني الشريطة اللي انا خدتها لفوق انزلها والعكس. كده خلاص، يعني انا الفرن سخن دلوقتي لانه خلاص خلصتها. وهبتدي بقى اقص الزيادات الاخيرة دي، يعني بمشي على الاطراف كده واخدها لجوه، بتني الاطراف على جوه. ودي اخر حاجة بعملها. وبعد كده هلمع الوش بصفار بيض وفانيليا ومعلقة كده من الحليب، بتبقى جاهزة للفرن. نقفلها كلها، بس بنشيل كده الطرف وندخله لجوه وخلاص كده بتبقى جاهزة. هنا بقى صفار البيضة مع شوية من الفانيلا علشان طبعا ريحة البيض، واحط كمان معلقة من اللبن واقلبهم كويس مع بعض، وابتدي اعمل لها براش كده المع الوش بيها. هدخلها الفرن، طبعا الفرن سخن على 200، هتاخد 40 دقيقة او على حسب حرارة الفرن عندكم. بنخليها لما تبقى شكلها جولدن كده ونعرفها ان هي استوت بنطلعها. اتمنى الوصفة تعجبكم ان شاء الله. ما تنسونيش بدعمكم وتشجيعكم، ان شاء الله اشارك معاكم حاجات كتير. وهنا بعد ما طلعت من الفرن خدت 40 دقيقة مستوية، وزي ما انتم شايفين شكلها قد ايه بتبقى مورقة وجميلة وريحة وطعم تجنن. ان شاء الله الوصفة تعجبكم. اشوفكم الفيديو الجاي. Thank you for watching. See you next video. باي باي.